ان شاء الله تكونوا توحشتوني. جيتكم فيديو جديد اليوم اللي هو الجزء الثاني من تقييمي لافضل فيديوهات افاتار. ما تنساوش تضغطوا على زر اللايك والاشتراك. قبل ما نبداو روحوا شوفوا الفيديو الاول اللي راني حاطتكم هنايا في اسفل الشاشة، روحوا شوفوه وشوفوا les shorts تاعنا، راني دايرة بزاف صح شابين واسرار، روحوا شوفوهم. اول قناة عندنا اللي هي نوتيلا وورد، من افضل القنوات لان تفرجتهم على الاساس تعطيك mood جيد جدا، يعطيك باللي تحسسك باللي انت راك تتفرج في حاجة شابه. دير روتينات، دير جولة في بيتها. واكثر فيديو عجبني اللي هو هذا فيديو تاع راحة نفسية، تفرجوا معنا. يعني قناة ممتازة من حيث ال edit، يعني تحسك براحة نفسية. نروحوا لل post تاعها، ال post تاعها تدعم الآخرين اللي هي حاجة شابة فيها، تعجبني فيها بلي تدعم الآخرين وماشي بخيلة. ومبروك عليك على 100 مشترك على فكرة، وعندها ما شاء الله 110 abonnés. post تاعها شابين وال description تاعها شابة، تعيط يعني الفانزات تاعها، تعيط لهم نوتيلات، يعني دير فيديوهات شابين وفيديوهات روعه. نروحوا للقناة الثانية. قبل ما نروحوا للقناة الثانية روحوا شوفوا هذه القناة اسمها نوتيلا وورد. نروحوا للقناة الثانية اللي هي قناة ريتاج افاتار وورد، عندها دير غير les shorts يعني ترندات وترند شعر قصير، دير ترندات وشورت، وما شاء الله عندها 117 abonnés. شوفوا هذا الشورت. You ain't never coming last. Fuck your man, you know this gon' make him mad. Bring that back, then we make a film on cam. Shake that ass, baby, show them that you bad. Freaked out, show them that you freaked out. Freaked out, I can tell you freaked out. Freaked out, show them that you freaked out. يعني تبع ترندات، وقناتها ما شاء الله مبدعة هي من حيث ال edit، من حيث المونتاج، مبدعة ما شاء الله. يعني شورتاتها متنوعة، دير آخر ترندات كما هذا الترند اللي كان في الجزائر، ترند شباب متنوع. القناة الثالثة واللي هي قناة ميا افاتار وورد، دير فيديوهات شابين ولا شورت شابين، من منهم هذا الشورت شوفوه. Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 Oppa Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 Oppa Gangnam Style. Hey, sexy lady. يعني قناة متنوعة واللي شو والبوستات تاعها شابين. كانت هنا مبروك على 30 مشترك، وشكرت الناس وشكرت نوتيلا وورد وشكرت الآخرين. يعني قناتها من أفضل القنوات اللي شفتهم في حياتي، ماشي على جال قناتي ولا بصح انا نقول لكم فيديوهاتها متنوعة، حصريا جولة في منزلي، رياكشني على هذا هو الفيديو الأول شوفوه، سعادة بالرضا، 24 ساعة مع آسيا، سر الطابق 11 هو هذا، قصة مرعبة روحوا شوفوها. وأخيرا افتتحنا فيديو هنا اللي هو هذا كتهضر فيه هي وخواتاتها على افتتاحهم للقناة الجديدة. كاين فيديو آخر تاني عنهم واللي هو تاع رياكشنها على فيديوهات الأول اللي درت أنايا، روحوا شوفوه. كان فيديو شباب متنوع، يعني قلت فيه كوكيز وورد، قلت فيه دينا كوين، قلت فيه عالمي صغير، قلت فيه بزاف صوالح. وهذه هي الفيلم الكوميدي اللي كنت عليه، كنت بين الفتاة الغنية والفقيرة، روحوا شوفوه. كان فيديو مخصص للأطفال، كان من حيث فيديو كوميدي وتعليمي في نفس الوقت، يعلمك باللي السعادة ماشي دايما بالمال وإلى آخره. ما نحرقش عليكم، روحوا شوفوه. يعني هذه هي قناتها، قناة شابة، روحوا اشتركوا فيها. هذه هي قناتي باش ما نكذبش عليكم، هذه قناتي وأنا مسؤولة عليها، روحوا اشتركوا فيها. القناة الرابعة واللي هي قناة نورينز وورد ولا نورينز ولا ما نورينز نورزين ولا ما باليش، مهم قولوا لي اسمها في commentaire. يعني دير les posts، دير les shorts، دير les فيديوهات، قناتها صغيرة روحوا اشتركوا فيها باش تكبر. يعني دير هاد الرسمة بزاف عجبتني، وعجبتني بزاف رسومات اخرين، دير les posts شابين ودير على حياتها. انا مشتركة في قناتها، روحوا اشتركوا فيها، دير فيديوهات شابين يعجبوني نموت عليهم، روحوا شوفوها، يعني قناة شابة. هذا هو كان الفيديو تاعنا اليوم، ما تنسوش تضغطوا على زر اللايك والاشتراك وشاركوا قناتنا باش يوصلكم كل جديد. ولا بغيتوا الجزء الثالث قولوا لي قنواتكم تحت في ال commentaire نديرها لكم. باي.